لا انا هاخد دبل الفلوس اللي خدتها على فكره. ايه؟ انا هاخد دبل الفلوس اللي خدتها. تخدعيني. لا معلش. انت لا لا يا استاذ يا منتج. فين الاستاذ المنتج؟ تعالى يا استاذ عبد الله. ممكن لو سمحت ما دام اثار ما بقيت النهارده ولا لا؟ معلش انا متقلي تلت ساعه الحوار، انا هاخد دبل اللي انا خدته. معلش انا متقلي تلت ساعه حوار وخلاص، انما كل التمثيليات دي معلش متاسفه جدا. ممكن اسال سؤال؟ ممكن اسال سؤال؟ اسالك انت سؤال بعد اذنك. هي يعني بقيت النهارده ولا هتمشي النهارده؟ ايوه انا مبقيت. ايوه ممكن حضرتك تروحي اللي انت عايزاه، كل اللي انت عايزاه. انا ممكن. قلت اللي انا عايزاه بس. ممكن تروحي تاخدي دش ونتغدى مع بعض؟ لا لو سمحتي بس.